يا صباح الخير أو مساء الخير، أنا رحمة والنهاردة هنعرف مع بعض ازاي نعمل ستيكر زي دي. من باب الحماس حبيت أنفذ ستيكر تساعدني في ترتيب مهام يومي وأزين بيها النوتس بتاعتي، وكل الصور دي كل واحدة منهم بتكون مرتبطة بحاجة عاوزة أعملها في يومي، بدل ما أقعد أكتب كتير وفي نفس الوقت هي ممتعة جدا. اولا اخترت التصاميم بتاعتي وبدأت انزل الصور بتاعتها. اخترت التصاميم من على موقع بنترزيت وبدأت ان انا اختار الصورة زي كده، وبدأت ان انا انزلها عادي جدا، بعمل لها داونلود وبعد كده رحت طبعتهم فبقوا عندي ورق بالشكل ده. وبعد كده بدأت ان انا اقص كل ستيكر على حسب حجمه، وهوريكم حاجة كده انا عملتها كانت بالنسبة لي غلطة في بداية اما انا بدأت ان انا اطبع الستيكر بتاعي. كان الافضل ان انا اطبعها بحجم صغير بدل الحجم الكبير. طبعا الفرق باين جدا في حجم الستيكر الكبير وحجم الستيكر الصغير، طبعا الافضل كتير هو الحجم الصغير. بعد كده هنحتاج ورقة كلك وسولوتيب اللي هو العريض، وكمان هنحتاج المقص. دلوقتي هنبدأ نحط السولوتيب العريض، هنحط طبقة منه على ورقة الكلك كده بالطول، ونحط بعديها الستيكرز من فوقيه بشكل طولي كده فوق بعضيهم، وبعد كده نحط طبقة تاني من اللزق فوق اللزق اللي احنا عملناه وحطينا عليه الستيكر بتاعنا. وبعد كده هنيجي للمرة التانية هنقص الأشكال بتاعتنا، بس خلي بالكوا لازم تقصوا ويكون في زيادة على الأحرف كده أكبر من حجم الشكل نفسه أو أكبر من حجم الستيكر بتاعنا، بحيث إنها تقدر تلزق بسرعة على أي مكان هنحطه. وطبعا ورق الكلك حطيناه في الخلفية عشان نقدر ان احنا نفك الستيكر في اي وقت ونلزقه بكل سهولة. انا زينت بيه النوتس بتاعتي وعملت بيه شوية مهام كده، ايه رأيكم؟ يلا نفذوا الطريقة ووروني عملتوا ايه. هستنى كومنتاتكم، ولو عندكم اي استفسار لايك وشير، وما تنساش الاشتراك في القناة. مع السلامة، اشوفكم الفيديو الجاي.